يا مسار اللي ما عندكمش زي وطني وكاسفين قصاد اللي يسوى واللي ما يسواش، فتعالوا نتكلم على الزي الوطني المصري. ما قبل ظهور الدول كانت معظم شعوب وقبائل العالم حفاة عراة. مصر ساعتها كانت بتمتلك اول زي وطني في التاريخ، ولو اي اجنبي في الدنيا دي كلها شافوا عليك هيقول ده زي مصري فرعوني، مع ان فرعوني دي كلمه غلط. بتمر الاف السنين ويحصل تنوع في الزي الوطني المصري، اللي بالمناسبه التنوع ده اختراع برضه مصري 100%. زي الزي النسائي الاسكندراني، المنديل ابو قويه والملايه اللف، ويشمك الجنيهات المصري. الرجاله الصعايده اللي لابس جلابيته اخترع جدود المصريين اللي بقاله اكتر من 4500 سنه، وعبايته وعمته المصريين. وما ننساش المراه الصعيديه بدهبها وزينتها المصريه 100%، وخاصه التولي الاسيوطي اللي بيتميز عن باقي الصعيد. الزي النوبي المصري، النوبه العليا والسفلى المصريين مش بس ليهم زي مميز، لا ده ليهم بصمه وهويه مميزه ممتده من كذا الف سنه. الفلاحين اصل الحضاره، والزي الفلاحي اللي يعتبر قريب من الزي الاسكندراني. والفلاحين الرجاله بجلابيته وطاقيته المصريين. ده حتى الصيادين المصريين عندهم زي وطني موحد، مش بس المناطق.